الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم وقال تعالى قل هل يستوي الذين آمنوا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال عيبا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال عيبا شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلم وإنما يفترض عليه